الهندسة الفضائية تحليلية الجداء السلمي. أنا غادي نبداو أولا بواحد تذكير شوية على الإحداثيات، ثم ندخلو الجداء السلمي. نبداو بالتذكير ديالنا. نعتبر جوج ديال النقاط في الفضاء، يعني عندهم ثلاثة ديال الإحداثيات. ذات الإحداثيات إكس Y و Z ونقطة ب ذات الإحداثيات XB YB ZB. أول حاجة الكتابة ديال الإحداثيات، كنقدروا نكتبوهم على شكل بحال هكا طوال على الطول، ولا نكتبوهم على العرض. يعني نقدر نكتب هادو بين قوسين X Y و Z. دونك هاد الكتابة هادي اولا هادي، وبحال بحال الاولى دائما هي الافصول، الثانيه هي الاوتو، والثالثه هي الانسوب. دونك انا غادي نكتبهم دائما بحال هكا على الطول، لانه سي بلو فاسيل و سا برون موان دو بلاص. مي الا تعودت بحال هكا ماشي مشكل. داكوغ. دونك نعتبر جوج ديال النقاط. انطلاقا من هاد الاحداثيات ديال جوج النقاط كنقدروا نلقاو احداثيات المتجهة AB. كيفاش كنلقاوهم؟ بون العلاقة هي AB. الأفصول ديالها غادي نبداو ب XB، هاد الأخر هذا ناقص الأول، دونك XB ناقص XA. الأرتوب ديالها هو YB ناقص YA، ثم الأنسوب ديالها هو ZB ناقص ZA. نقدروا أيضا نلقاو الإحداثيات ديال المنتصف. إحداثيات إي، إلا احتاجنا للمنتصف، القطعة A B منتصف، يعني نقطة A هنا بطبيعة الحال خصكم تخيلوهم في الفضاء، نقطة B هنا و إي هو المنتصف ديالهم تقريبا هنا، وبغينا الإحداثيات ديال هاد إي. الإحداثيات ديال إي كنعرفوهم، هي إي ذات الإحداثيات. الأفصول ديالها غادي ناخدو الأفصول ديال أ، نزيدو عليه الأفصول ديال ب، ونقسموهم على جوج، يعني إكس أ زائد إكس بي على جوج. دا هو الأفصول ديالها. الأرتوب ديالها إكغيك أ زائد إكغيك بي على جوج، ثم الأنسوب هو زد أ زائد زد بي على جوج. نقدروا أيضا نحسبوا من هاد الإحداثيات هادو الطول أولا المسافة AB، يعني المسافة بين النقطتين A و B. شنو هي العلاقة؟ المسافة AB هي جذر مربع كبير ديال، كناخدو الإحداثيات ديال AB المتجهة AB وكنديروهم أس 2، يعني إكس بي ناقص إكس أ أس 2 زائد Y بي ناقص Y أ أس 2 زائد زد بي ناقص زد أ الكل أس 2. دونك هنا ردوا البال، بالنسبة للمتجهات عندنا علامة ديال ناقص، ملي كنبداو بالأخرى، النقطة الأخرى ناقص النقطة الأولى. دونك هي اللي كنلقاو هنا في المسافة.
يعني المسافة AB هي الجذر المربع ديال هاد العدد هذا. الوغ نقدروا ناخدو واحد المثال بسرعة باش نحسبو هادشي. مثلا إلا خدينا النقطتين أ ذات الإحداثيات صفر واحد جوج ونقطة B ذات الإحداثيات جوج تلاتة واحد. الوغ بغينا نحسبو الإحداثيات ديال المتجهة AB، غادي نبداو إكس بي ناقص إكس أ، يعني إكس بي هو جوج ناقص إكس أ هو صفر، إيكغيك بي تلاتة ناقص إيكغيك أ هو واحد، زد بي هو واحد ناقص زد أ اللي هو جوج. إذن الإحداثيات ديال المتجهة AB هما جوج ناقص صفر هي جوج، تلاتة ناقص واحد هي جوج، واحد ناقص جوج هي ناقص واحد. دونك هذه الأولى الإحداثيات ديال المتجه AB. نقدر نعطي الإحداثيات ديال منتصف القطع AB. دونك إحداثيات نسمي النقطة جي منتصف القطع AB هي، نجي لهنا جي، غادي ندير إكس أ زائد إكس بي مقسوم على جوج، يعني صفر زائد جوج على جوج، إيكغيك أ زائد إيكغيك بي على جوج، واحد زائد تلاتة على جوج، جوج زائد واحد على جوج، اللي غادي تعطينا صفر زائد جوج هو جوج، جوج على جوج هي واحد. بالنسبة للنقطة الأولى واحد زائد تلاتة هي ربعة، ربعة على جوج هي واحد، و جوج زائد واحد هي تلاتة، تلاتة مقسوم على جوج ما نقدروش نبسطو، دونك هي تلاتة على جوج. وهادو هما الإحداثيات ديال جي منتصف القطعة AB، بحيث هادي هي A وهادي هي B. نحسبو دابا المسافة AB. نطبقو الخاصية AB تساوي جذر مربع كبير ديال إكس بي ناقص إكس أ أس اثنان، يعني جوج ناقص صفر، جوج ناقص صفر أس اثنان، زائد تلاتة ناقص واحد أس اثنان، زائد واحد ناقص جوج أس اثنان. دونك غادي تعطينا جوج ناقص صفر أس اثنان هي جوج أس اثنان هي ربعة، زائد تلاتة ناقص واحد هي جوج أس اثنان هي ربعة، زائد واحد ناقص جوج هي ناقص واحد، ناقص واحد أس اثنان هي واحد، و أ بي هو الجذر المربع ديال هادشي. ربعة زائد ربعة تمنية، زائد واحد هو تسعود. دونك عندنا الجذر ديال تسعود والجذر ديال تسعود هو تلاتة. إذن المسافة أ بي اللي كاينة بين هاد جوج ديال النقطتين في الفضاء كتساوي تلاتة. نجيو دابا نتكلمو على الجداء السلمي لمتجهتين. الجداء السلمي لمتجهتين. غادي نعطي اولا الخاصية الاولى اللي شفناها، تعريف ديال الجداء السلمي. الى عقلتو اول مرة شفناه في الجداء المشترك، وفين شفنا الجداء السلمي. إلا كانت عندنا النقطة هنا أ، هنا النقطة سي، وهنا النقطة بي، إلا درنا الإسقاط العمودي ديال سي على
ب، وعطتنا هنا هي النقطة اش. الوغ عندنا التعريف الأول، عندنا عدة تعريف ديال الجداء السلمي. الوغ أول تعريف شفناه هو أن الجداء السلمي ديال المتجهة AB في المتجهة AC هو المسافة AB في المسافة AC في الكوسينوس ديال الزاوية اللي كاينة بين المتجهة AB وبين المتجهة AC. الزاوية بين AB وبين AC دونك هي الزاوية اللي بيناتهم نسميوها ألفا. يعني إلا طبقنا هادي غادي تعطينا AB في AC في كوسينوس ديال ألفا. هاد التعريف هذا اللي استعملناه بزاف في الفيزياء باش نحسبوا الشغل ديال القوة. ملي كنقولوا اف كنا نديرو القوة اف في المسافة AB، كنديرو اف AB في كوسينوس الزاوية اللي كاينة بين القوة اف وبين المتجه AB. دونك هذا كنسميه التعريف بالكوسينوس. كوسينوس. دونك هذا عندنا هذا التعريف هذا. عندنا أيضا تعريف آخر ديال AB في AC. المتجهة AB في المتجهة AC هو AB ما غتبدلش، كنكتبو بحال هكا AB في، وكنستعملو المسقط العمودي ديال C على AB اللي هو H. يعني بلاصة هاد C هادي غادي نعوضوها ب H، غتولي عندنا AB في H، بحيث H هو المسقط العمودي ل مسقط العمودي ل C على المستقيم AB، اللي هو هذا التعريف هذا هو اللي كنسميه التعريف بالإسقاط، لأننا كنستعمل فيه النقطة ديال إسقاط اش. بون، هادو التعريف اللي شفنا أولا في الجداء السلمي. ألوغ بالنسبة لنا اللي غادي نخدمو فيه بزاف في هذا الدرس هذا هو التعريف بالإحداثيات. اشنا هو التعريف بالإحداثيات اللي غادي نستعمله بزاف؟ هو قلنا أن AB في AC يساوي، ألوغ نكتبوها هنا بالأحمر، يساوي A بريم زائد B بريم زائد C بريم. شنو هو A بريم، شنو هو B بريم، شنو هو C بريم؟ هما الإحداثيات ديال AB و AC مع المتجهة AB. الإحداثيات ديالها هما A B و C، والمتجهة AC الإحداثيات ديالها هما A بريم B بريم C بريم. يعني باش نحسبوا الجداء السلمي ديال متجهتين باستعمال الإحداثيات كنديرو A بريم زائد B بريم زائد C بريم، الأفصول في الأفصول زائد الأرتوب في الأرتوب زائد الأنسوب في الأنسوب. وهذا هو